أفضل تطبيق عشان تحصل على المؤثرات الصوتية. وميزة هذا التطبيق مو بس المؤثرات المجانية، لكن كمان سهلة الاستخدام، وراح أشرحها الآن. أول شيء تفتح تطبيق كاب كات، بعدين تسوي مشروع جديد، بعدين تضغط على خيار الصوت، وبعدين اضغط على المؤثرات الصوتية، وبعدين اختار أي صوت محتاجه، وبعدين ركبه على الفيديو. وبس والله، لا تنسى الفولو.